مرحبا بكم من جديد في برنامج حالي، معنا عسامة محمد. عسلامة. Recette تاع اليوم؟ اليوم recette 100% enfant، اللي هي عبارة على des sucettes au chocolat. لا، مش صغار كهو يحبوا الشوكولاته، حتى انا نحب الشوكولاته. صغار يحبوها اكثر، باش نوفروا لهم هكا حاجة باش يقعدوا يشيخوا بها وتعجبهم. اي، اللي هي sucettes au chocolat. Sucettes au chocolat، عندنا chocolat au lait و chocolat au noir. باهي، ريتك حضرت ال bain-marie انت توا. اي، bain-marie هو ديما كالعادة ماء سخون ونحطوا فيها حاجة باش نخدموا فيها الشوكولاتة نذوبوها. وكيما العادة، كيما استانسنا قبل، ما نعبيوش برشا الماء، sinon يفيض ويجي فوق في ال récipient ويبل الشوكولاته، donc تفسد الشوكولاته، تفسد، donc ديما في الشطر. Donc باش تحط chocolat noir et chocolat au lait. قبل ما نتعداو للتحضير باش نشوفوا مع بعضنا، ما تنساوش تقيدوا المقادير ومن بعد نرجعوا. Recette sucette au chocolat: 200 g chocolat noir، 200 g chocolat au lait، 10 كعبات brochettes. انت تو باش تحط كل وحده وحدها؟ اي، نخدموا chocolat au lait وحدها. تحب مغيس؟ ميرسي. ومن بعد نحطوا ال chocolat noir نتاعنا. ال chocolat au lait كما شفنا تبدا مقصوصة هكا en petits dés، en petits cubes، باش تبدا اسهل في الذوبان نتاعها. انت خيت بخاطر الناس الكل معناتها chocolat au lait وحده وال chocolat noir وحده، ولا باش تخلطهم؟ لا، كل واحد وحده. واحد وحده. نعرفوا الصغار يحبوا حاجة حلوه، تبدا ال chocolat au lait تبدا حلوة وال chocolat noir تبدا ناقصه على السكر. Amère. Voilà. ردوا بالنا على الشوكولاتة نخدموها، خاطر produit délicat، فهمت؟ كي تسخن برشا ما يخوفش، مش كيما في ال micro-ondes، كي تسخنها في ال micro-ondes تذوبها، donc تعس عليها كل دقيقتين تحل ال micro-ondes وتشوفها ذابت ولا لا، sinon تحرق لك. Il suffit تلقى ال goût معناتها l'amertume تاع ال chocolat، ça y est، معناتها c'est foutu معناتها. حتى في ال bain-marie، حتى في ال bain-marie زاد راهو تنجم تتحرق. Zéro risque في ال bain-marie، يظهر لي معناتها il suffit ذابت، c'est bon معناتها. يعطيك الصحة. ديما نحاولوا نقعدوا نحطوا الشوكولاتة نحركوها بيدينا هكايا، نهربوا على ال risque نتاع. Et surtout, il faut jamais mettre de l'eau في الشوكولاتة، sinon معناتها ça y est تفسد. Foutu. Ouais, voilà. شوف الشوكولاتة بدات تذوب. ساعة ما ذابت. Voilà. Donc انت باش تعملها sucette au chocolat، تلقاها ذايبه، بعد ترجع l'état solide، باش تفورمها كيما تحب انت وترجع l'état solide نتاعها. خليو الشوكولاتة نتاعنا تذوب. Entre-temps نوريو السادة المشاهدين كيفاش نعملوا un cornet باش نحطوا فيه الشوكولا. Donc انت باش تعمل papier sulfurisé باش تعمل. اي، اللي فما برشا عباد يعرفوه اسمه papier cuisson زاد. Papier cuisson، اي، هو باهي برشا في تحضر des biscuits، des gâteaux ولا حاجه، ça décolle facilement، ما يلصقش. ما يلصقش. Vraiment très pratique. انا ننصح اللي باش يستعمل ال papier cuisson يقص بالمقص، ما يقصش بالسكينه. ياخذ ال forme اللي حاجتك بها. ناخذوا ال forme نتاع مستطيل هكا، شكل مستطيل. نجيو نقصهم بعد تالي هكا مثلث. D'accord. من الطرف نتاع للطرف للشوكه. تيح شوية. D'accord. Voilà. نجيو من بعد تالي ناخذوا الطرف الطويلة ندوروها هكايا. كان تعودها بشوية بشويه، خلي مشاهدينا نجيو هذا المثلث نتاعنا اللي تحصلنا عليه. نشوفوه الكاميرا هكايا. نجيو الطرف القصيرة، الجناح القصير نجبدوه لداخل. D'accord. نحطوه مع الحرف الفوقاني هكايا. كال cornet باش يولي كيما القرطاس تاع الحماس تاع القلوب. باهي. نحطوه هكايا الفوق. ونجبدو هذا كيف كيف. نشدو بيد وندورو الاخر باليد الاخرى. Parfait. ساهله. يعطيك الصحة. اما لازم يكونوا الكل مع بعضهم هنا. بعد نقعدوا نحكموا هكايا بصبعنا. Et finalement هذايا القرطاس نتاعنا تحصلنا عليه. عندك شوية قلوب ولا لا؟ هي موجود. Donc انت ما عادش يتحل هذاك، c'est bon. لا، تو ça y est ما عادش تحل. الشوكولاتة نتاعنا ذابت. باش تعاود تحطها غاديكا في باش خليني نخدم بها طول من غير ما نقعد. باهي. خاطر نجم راهو احنا نبداو نخدموا بها وهي تعاود تيبسلنا. نقعدوش عاود فرغ، تخليوها في بلاصتك. كان لازمها سخونة باش تخدم بها، خاطر في برد ça y est معناتها ترجع l'état solide نتاعها. تبردها. D'accord. تذوبها. احنا حضرنا هوني حاجة باش نخدموا عليها الشوكولا. تكون باردة. بردته في الجدار بالعاني باش الشوكولاته. شوفوا congelé هاكا كيما. علاش احنا نعملوها هكا؟ باش الشوكولاتة كي تهبط طول تيبس ما تقلقنيش. تاخذ forme فيسع وتبرد. يعطيك الصحه. D'accord. نعاودو نعملو cornet واحد اخر يكون اكبر شويه. هذه حتى صغار نجمو يعملوها، سهلة. سهلة، اما ديما ننبه ونقول الصغير باش يعمل recette لازم تكون معاه عبد كبير بحذاه. على ال risque نتاع الغاز، ال risque نتاع السكينه، ال risque نتاع اي حاجه. لا bien sûr، نحكي على ال papier sulfurisé مثلا كي باش تعمل cornet صغار نجمو يعملوها سهلة على الاخر. Bien sûr. ما وصلناش للغاز. هو ال cornet راهو عبارة باش تعمل، نعرفش كان نتذكر سيرين ولا عبارة باش تصنع صاروخ كيما كنا نصنعوا فيه من قبل. كنا صغار قبل. نبعثوا للمخرج. حلوة فاستك. اي هذيك تو نحب نعرف شنو باش تعمل بها. ال cornet تو نتاعنا حضرناه. Donc ça y est، نجيو ناخذ الشوكولاتة نتاعنا. D'accord. نصبوها وسط ال cornet نتاعنا هكا. D'accord. كيما ال poche هكا. وديما ال cornet نتاعنا ما نعبيوش على الاخر. ما عادش كي تشوفوني في الكاميرا ولا قدامي، ديما نعبيو deux tiers ونخليو tiers باش كيف نسكرو الشوكولاتة ما تفيضناش. باهي. نجيو هوني نسهلو باش تخرج الشوكولا. قصينا نبداو الخدمة نتاعنا، نعملو احنا en forme تاع escargot هكايا. D'accord, j'ai compris تا. سيرين تاخذ ال brochette تحطي لي باش ما تحسش الشوكولا، تحطها هكايا في الشيره المعبيه بالشوكولا. شيرة اي الشيره مش المذبه، الشيره الاخرى. خليها المذبه من اللوطه نعرفوا علاش من بعد. D'accord. تخليها هكاكا voilà. وتعاود tu la couvres بالشوكولا. D'accord. وتنجم تزينها بشوية حلوة هكايا، الحلوة الملونة موجودة في المجازانات. نجمو نعملوا برشا فورمات. اللي كان طفيو الغاز باش ما يفيدش الماء على ولا من بعدو شوية طيطوا واحد اوتوماتيك. نجمو نعملوا plusieurs formes، نجمو نعملوا حتى قلب. انت قلتي قبيلة sucette au chocolat كل خايبة هكا باش تجي ساهله على الاخر. هذا vraiment ساهله ساهله على الاخر. Bon القلب هذا نهديه للي يحبونا الكل. نجم تخلي حتى معناتها ولدك ولا اي حد صغير نجم يفورم يعمل dessin اللي يحب عليه. هما les moments de plaisir نتاع les enfants نتاعنا. حتى لينا احنا زاده صغار والكبار. Déjà انا عامله جو على الحكاية هذه. هي انا في بالي باش تعاوني سيرين راه باش تحط لي. قاعدة نتعلم انا، ماشيش نبلبز ولا حاجة. Donc c'est très important تعاود تحط من فوق البروشيت الشوكولاتة باش كي يبرد ça colle. يعطيك الصحة. يكبش. تنجم تعمل حتى قطوس. نجم نعملوا برشا اشكال راهو. انت اخترت زينة هذيا، نجم نختاروا اي زينة اخرى مثلا، نجم نختاروا حتى فاكهة اي حاجة. نجم نختاروا حتى الحلوى اللي تبدا محشيه بالشوكولاته من داخل. حتى كالحلوى الدنيا زي اللي نعملوها على سيتي زقوق قبل تبدا dorée هذيك argent. موجودين رخاص نلقاهم في partout بهذه grande surface في les épiciers معناتها رخاص. موجودين في البلايص الكل. نكملوا مرة أخرى نعبيو cornet واحد آخر. احنا juste باش نوري مشاهدينا، juste نحب بعد شوية باش نجمو يشوفوا. باش تعمل dessin آخر. عبينا ال cornet نتاعنا كالعادة نفس التكنيك ونفس نقصو juste à peine البونتا هوني. نكملو نشارجيو هذي. مش فارغة. شد. نجيو تو نجمو نعملو شمس. نعملو الدورة نتاعنا. نشارجيوها بالشوكولا. وين من ال rayon تاعها؟ هاتو نزيدوها. تعرف الفصل ال cornet هذايا فكرة حلوة باش تنجم تزين بها حتى les gâteaux، تنجم تكتب بها اسمك. تنجم تكتب بها. معناتها tellement elle est très fine، معناتها تنجم تزين الجاتو، تكتب اسمك في l'anniversaire ولا حاجه. ان شاء الله نشوفوا تو في حلقة اخرى كيفاش نعملوا des cornets ونستعملوهم نزينوا بهم. حكيت شوكولاتة من فوق البروشيت ولا مازال؟ ça y est. ça y est. هذوما خليهم يشيحوا ويبردوا حتى لين يرجعوا l'état solide نتاعهم، باش هكاك elle se décolle facilement من papier cuisson. ندوروا البلاره نتاعنا هكايا. donc مازال عندنا في ال cornet produit نجموا نستعملوه الكل. هذايا chocolat au lait. تعمل نفس الطريقة ال chocolat au noir. اللي يحب الشوكولاتة تاع ال goût نتاعها اقوى. حلاوة. نحاولوا كيفاش هذه خاطر جات بلاصتو هكاك. هاي نعرضوا له deux brochettes كي باش يمس الشوكولاتة الاخرى. d'accord. ونزيدو نشرجيوه. احنا تونس بلادنا معروفة بالفن وبالثقافه. حديت كل شيء معناتها. اي عندنا الشمس، احنا في تونس احنا نحبوا بعضنا كيف كيف، عندنا الفن معناتها القلب والشمس والموسيقى. bon كان البحر ما نجمش نصوروا. كملنا ال produit نتاعنا حاطينيه توا كله، نجموا نشوفوه كيف الكاميرا ونحطوه يبرد شوية. يبرد d'accord. ما لازمكش نحيوه توا، très important، يخليه على الاقل 5 دقائق هكاكا. ما انت وقوه الفريجدير نجموا من دقيقتين واحنا طالعين. شو عينك ميزانك انت اذا شفتها ça y est معناتها يبست carrément، ترجع c'est bon، فهمت، ترجع ل l'état naturel نتاعها اللي هي كيما نشوفوا هكايا تتكسر. voilà. donc احنا نتعداو ال chocolat noir. chocolat noir توا نفس التكنيك نتاع الطريقة الاولى كيف كيف نعاودوه مع ال chocolat noir. نحط ال chocolat noir نتاعنا تذوب. d'accord. كيف كيف نقعدوا نحركوا بشوية بشوية حتى تكون تذوب complètement، ما يبقاش des grumeaux تاع الشوكولا، لازم تذوب الكل الشوكولاته. هذا هي نفس الطريقة اللي عملتها مع ال chocolat au lait. اي نعاودوها مع ال chocolat noir. d'accord. ديما نقعدوا نحركوا هكا باش تذوب، نخليوها تزيد تذوب شوية ونشوفوا الشوكولا نتاعنا الاخرى وين وصلت. الشوكولا نتاعنا اللي حاطيناها ça y est يبست. ça y est. نجيو هنا نشوفوا كيفاش نحيوها، نلقاوها هكا نتبعوها بالسياسة بالسياسة. اوبا محلاها. هذه الشمس. سير نجيب لي هكا سامحني. لازم تحط واحدة اخرى باش هكاك نعملوا l'équilibre. l'équilibre voilà. مفتاح ال sol ça y est. ولا ما بقى قعدوا 3 دقائق تعرفها وفي ساعة ما شدوا رواحهم. ياسر حلوين. بس تحط واحدة أخرى باش تشد كبير. اي كيف كيف القلب نتاعنا حضر. حطيت انت الخفاف هذاك اللي الابيض هذاك. شوفوه هوني كيفاش حضر ça y est. ياسر حلوين، يعطيك الصحة شايف، ياسر حلوين. كي غطوه بيدو نجمو نعاودو نخدمو عليه ما يقلقش. معناتها اللي يحب noir يعمل هكاكا في noir، يحب نجم حتى ال chocolat blanc نجم نعمل هكاكا. شوفوا هوني الشوكولا نتاعنا كيفاش ذابت ça y est. اي كلها homogène. كالعادة ناخذ ال cornet نتاعنا. انا توا باش ناخذ cornet اكبر، علاش؟ خاطر ال chocolat noir ما تحبش المسين برشا. d'accord. عليه هي ال chocolat noir مش chocolat au lait؟ خاطر فيها ياسر matière grasse، فيها بزايد ال beurre de cacao اكثر من الاخرى. معناتها فيها matière grasse اكثر و sensible. d'accord. donc فيسع قصدك فيسع ما تيبس فيسع. يعطيك الصحة. باهي. هذه سهلة، واحد باش يعملها ال anniversaire نتاع صغار، يعمل هكا des trucs هكا blanc noir au lait. يلون. يلون ينوع voilà. نجم حتى الشوكولا تحب عليها انت. نجم حتى ال chocolat blanc هي بيدا تزيد les colorants. Les colorants اللي يمشيو معاها. اي تعمل colorant alimentaire فهمت، تعمل في الروج في الفيغ في ال rose في تعمل برشا الوان. اي voilà. كيفاش تعمل colorant alimentaire في وسطك؟ هي ذايبه تحط ال colorant، هي ذايبه mais مش اي colorant يمشي معاها، les colorants اللي فيهم spécialement pour les chocolats راهو. Voilà، مش colorant alimentaire كي نعملوه في الجاتو، مش هذاك في pâte d'amande ولا حاجة. donc هذا وين يتباع هذايا؟ Partout هذا موجود عند les spécialistes اللي يبيعوا ال produits pâtisserie. D'accord باهي. خاطر تنجم تعمل، هما يحب يعرفوا، المشاهدين يحبوا كي يحبوا ياخذوا colorant alimentaire يحبوا يعرفوا منين. تنجم راهو تستعمل مثلا كيما نقولوا colorant poudre، من بعد تقول بها شوكولاتة جاتني حرشه ولا تعملت ولا ما جاتش كيما نحب انا الشوكولاته. Donc لازم حاجة spéciale، معناتها spéciale نتاع الشوكولا. انا طاب باش نحاول نصب لها شوية. سخونة هي بالك. C'est bon، ال cornet نتاعي محلول، نبدا نخدم. سواء نعاود الاشكال هي بيدها ولا نعمل حاجة اخرى. نعمل برشا اشكال مثلا. لازم واحد يكون رسام كيفك. فما اللي خير مني يصور، وكل مواطن تلقى عنده، كل مشاهد عنده حس فني تلقاه داخله في باله شبيه. نسيش نبعدو شوية باش نحطو كيكا ال brochette. اي نجمو. بابيون عملتها. نحطوهم يبردوا في الفريجيدير وبعد نرجعوا وبعد نخرجوهم. OK. توا c'est bon خرجناهم في الفريجيدير احنا توا، فهمتني؟ خذاو الفورمة بردوا زاد كيف كيف. هو قد ما تخليهم قد ما خير، surtout حنا توا مازال الدنيا سخونة، معناتها ماذا بيك تخليهم اكثر وقت. الشوكولا نتاعنا صحيح حاضره. يعطيك الصحة شيف محمد. يعطيك الصحة. ياسر فكرة حلوة ومعناتها recette très facile، vraiment bravo. أكيد المشاهدين عجبتهم، surtout الصغار. Pour le plaisir نتاع الصغار. Exactement. والله وكما قلت لكم تنجموا تعملوا معناتها مش حتى chocolat noir هكا ولا chocolat au lait، حتى chocolat blanc. تنجم كما قال تحط colorant معناتها alimentaire spécial نتاع الشوكولا، تلونها وتعطي des couleurs différentes في المناسبات الكل. حتى الصغار يحبوا الالوان، تعجبهم برشا الالوان ويشيخوا عليها. انا عجبتني واكيد مشاهدينا عجبتهم، واكيد باش نتلاقاو في حلقات اخرين مع وصفات اخرى جديدة في برنامج حالي معنا. نقول لكم بسلامه الناس الكل، بسلامه شيف محمد. بسلامه بسلامه.